بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس، وهنكمل قراءة اقتباسات من كتاب تاريخ الكنيسة ليوسابيوس القيصري. نشوف بعض أقوال الآباء الأوائل حول الخلاف على قانون الكتاب المقدس. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومهتم تحديدا بالنقد الكتابي، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. النهاردة هنقرأ من كتاب تاريخ الكنيسة الصفحة رقم 214 و 215، الكتاب الخامس الفصل الثامن، الأعداد من 1 ل 8. يوسابيوس القيصري بيعرض لنا كلام إريناوس أسقف ليون حول قانون الكتاب المقدس، الأسفار اللي قابلها والأسفار اللي ما قابلهاش. وإريناوس أسقف ليون لو أنت عايز تعرف عنه أكتر، افتح كتاب نظرة شاملة لعلم البترولوجي في الستة قرون الأولى، ودور على اسمه موجود فين في الترتيب الأبجدي في آخر الكتاب خالص، وهتلاقي معلومات كثيرة عنه. لكن على الأقل لازم تعرف إن إريناوس من أهم آباء القرن الثاني الميلادي، وإنه له كتابات كثيرة جدا جدا، وكان من الآباء الغربيين وكان بيكتب باللغة اللاتينية القديمة. يوسابيوس القيصري بيقول: نظرا لأننا في بداية هذا المؤلف وعدنا بأن نقدم عند اللزوم أقوال آباء الكنيسة وكتابها التي فيها أعلنوا ما وصل إليهم من التقاليد بخصوص الأسفار القانونية، ونظرا لأن إريناوس هو أحدهم، فإننا سنقدم الآن أقواله، وأولا ما يقوله عن الأناجيل المقدسة. فبالتالي هنبتدي نستعرض كلام إريناوس اللي نقله يوسابيوس القيصري في كتابه تاريخ الكنيسة عن الأسفار القانونية المقدسة اللي إريناوس أسقف ليون أحد أهم آباء القرن الثاني الميلادي قبلهم. فهنا الكلام على لسان إريناوس. إريناوس بيقول: لقد نشر متى إنجيل بين العبرانيين بلغتهم. ومرة تانية بنقول إن أقوال آباء كثر تكلموا عن إن متى كتب إنجيلا باللغة العبرية. فهنا بيقول: لقد نشر متى إنجيل بين العبرانيين بلغتهم، يعني بلغتهم العبرية. فبالتالي بنرجع مرة تانية نطرح الإشكالية بتاعت إنجيل متى، إن كثير جدا من الآباء الأوائل قالوا متى كتب إنجيله باللغة العبرية. لما نيجي ندرس إنجيل متى اللي ما بين إيدينا، بنكتشف إن هذا الإنجيل ليس مترجما من اللغة العبرية، مكتوب أصلا باللغة اليونانية، وفي أدلة على كده، وهنستعرض ده في حلقة قادمة بإذن الله عز وجل. فبالتالي هل يجب علينا رفض إنجيل متى اللي ما بين إيدينا الآن علشان هو مش مترجم من اللغة العبرية، او حتى لو مترجم من اللغة العبرية لكن اصله العبري مفقود زي ما البروتستانت رفضوا الاسفار القانونية الثانية؟ ارناوس بيكمل وبيقول: اذ كان بطرس وبولس يكرزان ويؤسسان الكنيسة في روما، وبعد ارتحالهم نقل الينا مرقس تلميذ بطرس ولسان حاله كتابة تلك الامور التي كرز بها بطرس. فبالتالي نقطة تانية هنا، إرناوس بيقول إن إنجيل مرقس المفروض مرقس ده تلميذ بطرس ولسان حاله، ومرقس ده كتب الكلام اللي هو اتعلمه على لسان بطرس. هل هذا صحيح ومنطبق بالنسبة لإنجيل مرقس اللي ما بين إيدينا، ولا بنجد إن في بعض الآباء لما بيدرسوا إنجيل مرقس اللي ما بين إيدينا بيجدوا إن هذا التقليد خاطئ؟ وفي نقطة عايز أوضحها، إن لو طلع هذا التقليد خاطئ يبقى احنا كده بنهدم الديانة المسيحية. لو اكتشفنا ان الانجيل اللي ما بين ايدينا بتاع متى مش مترجم من اللغة العبرية او مش من اصل عبري، او الانجيل اللي الاباء نقلوه عن التقليد ما بقاش موجود وضاع وكذا، او هم في الاخر بيقولوا فيما معناه ان هذا التقليد خاطئ، ان متى لم يكتب انجيلا بالعبرية ومرقس ما كانش تلميذ بطرس وهكذا، يبقى على اي اساس هنقبل اي شيء نقله التقليد المسيحي؟ اهم شيء التقليد المسيحي بيدلنا عليه المفروض هو اسفار الكتاب المقدس. لو التقليد طلع غلطان فيما يخص اسفار الكتاب المقدس، هنقبل ايه بعد كده؟ بعدين بيقول: ودون لوقا الذي كان ملازما لبولس في كتابه الانجيل الذي اعلنه بولس. ومرة تانية الاستدلال الدائري، ان بولس مين اللي بيشهد على رسوليته؟ اعمال الرسل اللي كتبوا لوقا.
ولوقا مين اللي علمه الكلام اللي قاله؟ بولس. فبالتالي هذا استدلال دائري. علشان خاطر نثبت ان بولس رسول وان له سلطان، لازم نجيب ادلة على سلطانه ورسوليته من خارج ناس تبع بولس. ما ينفعش يبقى تلميذ بولس هو اللي بيشهد لبولس على رسوليته وسلطانه. بعدين إرناوس بيكمل وبيقول: بعد ذلك نشر يوحنا تلميذ الرب والذي كان أيضا يضطجع على صدره إنجيله إذ كان مقيما في أفسس بآسيا. فهنا بنخرج بخلاصة إن إرناوس بيقبل الأناجيل الأربعة وبيعطينا معلومات عن الأناجيل الأربعة. وآخر معلومات عن الأناجيل الأربعة إن يوحنا كان مقيم في أفسس بآسيا، وإن يوحنا هو نفسه التلميذ المحكي عنه في إنجيل يوحنا الذي كان مضطجعا على صدر يسوع أو متكئا في حضن يسوع أو هكذا. يوسابيوس القيصري بيكمل وبيقول: هذا ما دونه في الكتاب الثالث من مؤلفه السابق ذكره، أما في الكتاب الخامس فيتحدث كما يلي عن رؤيا يوحنا. وبدأ يسرد كلام كتير جدا عن رؤيا يوحنا، مفاده ان إرناوس بيقبل سفر رؤيا يوحنا اللاهوتي، مش بيرفضه زي ما يوسابيوس القيصري ذكر ان ناس كتير بترفضه. في الاخر يوسابيوس بيقول: هذا ما ذكروا في المؤلف المشار اليه عن رؤيا يوحنا. وبعدين بيكمل: وقد ذكر ايضا رسالة يوحنا الاولى مقتبسا ادلة كثيرة منها، وايضا من رسالة بطرس الاولى. فهنا بيدينا احساس ان كأن إرناوس زيه زي الكثير من الآباء كان رافض يوحنا الثانية والثالثة، وكان رافض بطرس الثانية، ولعله أيضا كان رافض يعقوب ويهوذا. ده بالنسبة لإرناوس. وبعدين يوسابيوس القيصري بيقول لنا كلام في غاية الأهمية. بينقل عن إرناوس وبيقول: وهو لا يعرف كتاب الراعي فقط بل أيضا يقبله. كتاب الراعي لهرماس اللي اشار اليه يوسابيوس القيصري قبل كده انه بيقرأ في الكنائس، وانه مهم جدا للناس اللي عايزة تتعلم اصول الايمان وهكذا. هنا بيقول إرناوس مش بس يعرفه، ده بيقبله. وقد كتب عنه ما يلي: حسنا تكلم السفر قائلا: اول كل شيء آمن بأن الله واحد الذي خلق كل الاشياء واكملها الى اخره. فبالتالي إرناوس كان بيقتبس من سفر الراعي لهرماس وكان بيقبله كسفر مقدس. وهنا بنشير الى المعيار اللي اشار اليه جوش ماجدول قبل كده، ان الاقتباس من الاسفار دليل على قبول السفر كقانون ودستور ومقياس ومعيار. بمعنى انا ليه بقتبس من الكتاب؟ لاني بعتقد ان الكتاب له سلطان، بقول لك اعمل كده علشان الكتاب قال كده. وبعدين اخر حاجة يوسابيوس القيصري بينقل عن إرناوس وبيقول: وهو يستعمل تقريبا نفس كلمات حكمة سليمان قائلا: ان رؤية الله تنتج خلودا والخلود يقربنا من الله. فبالتالي إشارة إلى أن إرناوس أسقف ليون كان بيقبل سفر حكمة سليمان اللي هو المفروض من الأسفار القانونية الثانية اللي البروتستانت بيرفضوها. نقرأ اقتباس آخر من كتاب تاريخ الكنيسة صفحة رقم 261، الكتاب الثالث الفصل 14 العدد 1 و2. يوسابيوس القيصري بيتكلم عن أحد الآباء اسمه إكليمندس الإسكندري. وإكليمندس الإسكندري أحد أهم آباء القرن الثاني الميلادي. بيقول: وبالاختصار لقد قدم في مؤلفه وصف المناظر وصفا موجزا عن جميع الأسفار القانونية دون أن يحذف الأسفار المتنازع عليها، أعني رسالة يهوذا والرسائل الجامعة الأخرى ورسالة برنابا والسفر المسمى رؤيا بطرس. ويقول إن الرسالة إلى العبرانيين من تأليف بولس، وأنها كتبت إلى العبرانيين باللغة العبرانية، لكن لوقا ترجمها بدقة ونشرها إلى اليونانيين، ولذا فإنه يوجد في هذه الرسالة نفس أسلوب التعبير الذي في سفر الأعمال. فبالتالي هنا يوسابيوس القيصري بينقل عن إكليمندس السكندري إن إكليمندس السكندري ذكر في كتابه وصف المناظر وصفا موجزا عن جميع الأسفار القانونية دون أن يحذف الأسفار المتنازع عليها. إيه هي الأسفار المتنازع عليها؟ قال لك رسالة يهوذا
والرسائل الجامعة الأخرى. الرسائل الجامعة الأخرى هنا بيدينا يعني اعتقاد أو انطباع أن كليمندس السكندري كان بيقبل بطرس الثانية، يوحنا الثانية والثالثة، يعقوب ويهوذا. ده الانطباع اللي احنا بناخده. وواضح ان كليمندس السكندري يعني ايه، كان صدره رحب، كان بيقبل أسفار كثيرة جدا جدا. لأن يوسابيوس القيصري بيقول انه كمال قبل رسالة برنابا والسفر المسمى رؤيا بطرس، ويقول ان الرسالة الى العبرانيين من تأليف بولس وكتبها الى العبرانيين باللغة العبرانية، لكن لوقا ترجمها الى اليونانية. علشان كده بنلاقي شبه ما بين اعمال الرسل وما بين الرسالة الى العبرانيين من حيث اللغة. فبالتالي ده اعتراف هام جدا جدا ان من القرن الثاني الميلادي كليمندس السكندري قابل رسالة برنابا اللي هي موجودة اليوم في المخطوطة السينائية، وقابل رؤيا بطرس اللي تم اكتشافها ضمن مخطوطات نجح حمادي ضمن الكتابات الأبوكريفة الغنوصية. وبيدينا معلومة عن العبرانيين انه مكتوب اصلا باللغة العبرية، لكن الكتاب تم ترجمته فيما بعد. هنقرأ آخر اقتباس من كتاب تاريخ الكنيسة ليوسابيوس القيصري في الصفحة رقم 329 لغاية الصفحة رقم 332. الكتاب السابع الفصل 25 الأعداد من 1 ل 27. يوسابيوس القيصري بيحكي عن أحد الآباء اسمه ديونيسيوس الكبير بابا الإسكندرية، وكان بابا الإسكندرية في القرن الثالث الميلادي. بيحكي رأي ديونيسيوس الكبير عن سفر رؤيا يوحنا، وبيقول كلام في غاية الأهمية. بيقول: بعد هذا تحدث هكذا عن رؤيا يوحنا. فيوسابيوس القيصري هينقل كلام ديونيسيوس الكبير بابا الإسكندرية في القرن الثالث عن رؤيا يوحنا اللاهوتي. بيقول: لقد رفض البعض ممن سبقونا السفر وتحاشوه كلية، منتقدينه إصحاحا إصحاحا، ومدعين بأنه بلا معنى، عديم البراهين، وقائلين بأن عنوانه مزور، لأنهم يقولون إنه ليس من تصنيف يوحنا ولا هو رؤيا، لأنه يحجبه حجاب كثيف من الغموض، ويؤكدون أنه لم يكتبه أي واحد من الرسل أو القديسين أو أي واحد من رجال الكنيسة، بل إن كورنثوس مؤلف الشيعة التي تدعى الكورنثيون إذ أراد أن يدعم قصته الخيالية نسبه إلى يوحنا. الكلام ده في غاية الخطورة. أحد أكبر آباء القرن الثالث الميلادي ديونيسيوس بابا الإسكندرية بيقول إن ناس كتيرة جدا جدا ممن سبقوه، يعني من القرون اللي قبله أو معاصرين له قبليه أو أيا كان، تحاشوا السفر كلية. يعني مش بس رفضوه، خلاص السفر ده مش عاوزين نعرف عنه أي حاجة. ليه بقى؟ منتقدينه إصحاحا إصحاحا. يعني المفروض إن في كتابات قديمة قبل البابا ديونيسيوس اللي كان عايش في القرن الثالث، في كتابات بتنتقد سفر الرؤيا إصحاح إصحاح. كتابات بتنتقد سفر الرؤيا إصحاح إصحاح. متخيل؟ بعدين بيقول: مدعين بأنه بلا معنى، سفر ما تفهمش منه حاجة، عديم البراهين، ما بيقدمش أي حاجة تبرهن على صحته، وقائلين بأن عنوانه مزور. يعني حتى الاسم لا يدل على حقيقة الكتاب، لأن الاسم بيعطي الكتاب أكبر من قيمته، وهذه القيمة باطلة. فالعنوان اسمه رؤيا يوحنا، فهم بيقولوا لا هو رؤيا، يعني مش ريفيليشن، مش إعلان إلهي من الله، ولا كتب يوحنا. فبيقول لأنهم يقولون إنه ليس من تصنيف يوحنا ولا هو رؤيا، لأنه يحجبه حجاب كثيف من الغموض، ويؤكدون أنه لم يكتبه أي واحد من الرسل أو القديسين أو أي واحد من رجال الكنيسة. يعني بيقول لك الكتاب ده ملوش أي علاقة بأي شخص له إيمان صحيح، ولا هو من الرسل اللي هو تلاميذ المسيح اللي أرسلهم اللي كانوا معاصرين المسيح، ولا حتى واحد من القديسين يعني مسيحي له شأن كبير من القرون الأولى، ولا أي واحد من رجال الكنيسة، ولا حتى شماس، ولا حتى أي حد له علاقة بالكنيسة من قريب أو من بعيد.
بل إن كورنثوس مؤلف الشيعة التي تدعى الكورنثيون إذ أراد أن يدعم قصته الخيالية نسبه إلى يوحنا. فبيقول إن في واحد اسمه كورنثوس أراد أن يدعم قصته الخيالية، يعني له عقيدة باطلة ليس لها أساس من الصحة، علشان يدعم صحتها راح مؤلف كتاب ونسبه إلى يوحنا. زي ما قلنا قبل كده ان الاسفار بشكل عام يا اما ما عليهاش اسم المؤلف فبالتالي تبقى كتب مجهولة، او عليها اسم المؤلف فيا اما هي حالة من 3 حالات: يا اما الادعاء صحيح والمؤلف ده فعلا هو اللي كتبها، يا اما الادعاء ده باطل والسفر مزور، وهو ده اللي بينقله ديونيسيوس عن الذين سبقوه رأيهم في رؤيا يوحنا ان ده سفر مزور لا كتبوا يوحنا ولا هو رؤيا اصلا، يا اما في تشابه اسماء، يعني اللي كتب واحد اسمه يوحنا بس مش هو يوحنا الانجيلي، وده رأي ديونيسيوس الكبير نفسه. فبالتالي احنا بنفهم ان ديونيسيوس الكبير بيقول ناس كتير تحاشوا السفر تماما، بيقولوا انه بلا معنى وعديم البراهين وعنوانه مزور، لا هو رؤية ولا كتب يوحنا، ما كتبوش واحد من الرسل ولا واحد من القديسين ولا اي حد من رجال الكنيسة. وفي ناس انتقدت السفر اصحاح اصحاح، وان اللي كتب الكلام ده واحد مزور اسمه كورنثوس زعيم طائفة اسمها الكورنثيون نسبة له، وأراد أن يدعم قصته الخيالية فراح كتب سفر وسماه رؤيا يوحنا. هنا ديونيسيوس بابا الإسكندرية بيقول أنا لم أتجاسر أن أرفض السفر، يعني ما استجريش أن أنا أرفضه لأن إخوة كثيرين بيجلونه، لكن في نفس الوقت بقول إيه؟ بعتبره أنه فوق إدراكي. فوق إدراكي يعني كأنه بيقر بكلام الأسبقين اللي بيقول أنه مدعين بأنه بلا معنى عديم البراهين. هو مش قادر يفهمه ومش قادر يفهم السفر ده بيعلم ايه او يقصد ايه او عاوز يفهمنا ايه او هكذا، لكن مع ذلك هو لم يتجاسر على رفضه، لكن هو في نفس الوقت بيقول يعني هو فوق إدراكي. وبيكمل وبيقول وأن في كل جزء معاني عجيبة جدا مختفية، لأنني إن كنت لا أفهم الكلمات فأظن أن وراءها معنى أعمق. يعني هو بيشكك في عقله وفي قدرته على فهم الكلمات، ما بيقولش إن الكلمات بلا معنى، بيقول أنا اللي مش فاهمها، وأنني لا أريد أن أقيسها أو أحكم عليها بعقلي، بل أعتبرها أعلى من أن أدركها، تاركا مجالا أوسع للإيمان، ولست أرفض ما لا أدركه، بل بالعكس أتعجب لأني لا أفهمه. فبالتالي كأن ديونيسيوس ده بيحط قاعدة عند النصارى، والقاعدة دي ممكن تكون صحيحة وممكن تكون باطلة. القاعدة هي ان مش بالضرورة عدم فهم الكلام معناه انه بلا معنى، ممكن يكون القصور في فهمي انا، والكلام اكيد له معاني عجيبة ومعاني عميقة لكن انا اللي مش مدركها. يبقى العيب مش في الكلام، العيب فيا انا. المسلمين ممكن يقولوا كده عن بعض الآيات القرآنية أو بعض الأحاديث الثابت صحتها عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وكلمة السر الثابت صحتها. انت لو عندك أدلة وبراهين مستقلة على ان القرآن الكريم كلام الله الموحى به الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، ولو عندك أدلة مستقلة عن ان الكلام المنقول عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم فعلا ثابت عنه وان هو قاله، وعندك أدلة وبراهين ثابتة مستقلة ان النبي محمد صلى الله عليه وسلم فعلا نبي ورسول من عند الله عز وجل، فبالتالي انت عندك الأساس اللي على أساسه تقول ان الكلام ده موحى به من الله، فيبقى اكيد له معنى وله مغزى، فحتى لو انا ما فهمتش يبقى العيب فيا، او حتى لو انا وجدت في النص مشكلة ومش قادر اوفق او مش قادر احل المشكلة، ممكن احط العيب فيا انا واقول انا اللي مش مدرك. وغالبا بالنسبة للمسلمين لما بتبحث في كتب العلماء والدارسين والناس اللي بتشتغل على غريب القرآن والأمور الصعبة في القرآن والحديث وهكذا، بتجد حلول وبتجد إجابات وبتجد توفيقات. لكن احنا بنعيب على النصارى ايه؟ ان هو بيعطي مجالا اوسع للإيمان، لكن هذا الإيمان غير مبرر
وغير مبرهن وغير مصدق على صحته. فبالتالي هو بيؤمن ان سفر الرؤيا سفر موحى به من الله، وهو فعلا رؤيا واعلان الهي وهكذا، ويحتوي على اسرار ومعاني عجيبة وكذا وكذا. ايه الدليل على كل ده؟ انت مؤمن بده من غير دليل، وبعدين بتيجي تقول اصل انا مش فاهم الكلام. لكن العيب مش في الكلام، العيب في انا. انت على اي اساس اعطيت للكلام قدسية علشان تقول ان اكيد له معنى، وعلشان انا مش فاهم هذا المعنى يبقى العيب فيا انا مش في الكتاب. يوسابيوس القيصري بيتكلم عن ديونيسيوس، بيقول بعد هذا يفحص كل سفر الرؤيا، وبعد ان يبرهن استحالة فهمه حرفيا يبدأ القول. يعني شوف بيقول استحالة تفهمه حرفيا. البابا ديونيسيوس بيقول لك السفر ده لو اتفهم حرفيا هتحصل مصايب، استحالة تفهمه حرفيا. اكيد في اسرار في هذا السفر، في اسرار في هذه الكلمات. بعدين ديونيسيوس بيكمل بيقول بعد أن أكمل النبي كل النبوة كما دعيت، يصرح بغبطة من يحفظونها وغبطة نفسه، إذ يقول طوبى لمن يحفظ أقوال نبوة هذا الكتاب، ولي أنا يوحنا الذي كان ينظر ويسمع هذا. لأجل هذا لا أنكر أنه كان يدعى يوحنا، وأن هذا السفر من كتابة شخص يدعى يوحنا، وأوافق أيضا أنه من تصنيف رجل قديس ملهم بالروح القدس، ولكنني لا أصدق بأنه هو الرسول ابن زبدي أخ يعقوب كاتب إنجيل يوحنا والرسالة الجامعة. هنا في لفتتين في غاية الأهمية. هو بيقول إن السفر بيدعي، سفر رؤيا يوحنا بيدعي إن كتبه واحد اسمه يوحنا، السفر بيصرح بده. لكن في نفس الوقت ديونيسيوس بيقول أنا مصدق إن اللي كتب الكلام ده واحد اسمه يوحنا، وأن هذا السفر من كتابة شخص يدعى يوحنا. لكن في نفس الوقت أنا لا أصدق بأن يوحنا ده هو الرسول ابن زبدي أخ يعقوب كاتب إنجيل يوحنا والرسالة الجامعة. هو بيقول يوحنا بن زبدي اللي مذكور في الإنجيل، يوحنا بن زبدي ده أخو واحد اسمه يعقوب، ويوحنا بن زبدي ده كاتب إنجيل يوحنا والرسالة الجامعة. يعني كأن ديونيسيوس بيقول إن يوحنا ملوش غير رسالة واحدة، الرسالة التانية والتالتة دول ضمنيا هو بيرفضهم. بيقول لك يوحنا بن زبدي ده ملوش غير إنجيل ورسالة. فبالتالي كاتب الرؤيا تشابه أسماء، اسمه يوحنا على اسم الرسول ابن زبدي اللي هو أخو يعقوب اللي هو كاتب الإنجيل والرسالة. وبيقول إن هو رجل قديس ملهم بالروح القدس. لكن إيه الدليل؟ ما نعرفش حاجة عن يوحنا ده علشان تقول أنا مصدق إنه رجل ملهم بالروح القدس. ماشي صدق، لكن إيه الدليل اللي يبرهن على صدق إيمانك؟ مفيش دليل. هنا بيقول لأنني أستطيع الحكم من طبيعة كليهما ومن صيغة التعابير ومن مضمون كل سفر أنه ليس من تصنيفه، لأن الإنجيلي لم يذكر اسمه في أي مكان ولم يعلن عن ذاته لا في الإنجيل ولا في الرسالة. هنا بنرجع مرة أخرى لنفس أسلوب النقد الأدبي اللي أشار إليه أوريجانوس لما كان بيتكلم عن الرسالة إلى العبرانيين. وأي حد بيعرف لغة وبيفهم في الكلمات والمصطلحات والألفاظ قارن ما بين الرسالة إلى العبرانيين ورسائل أخرى احنا عارفين إن بولس كتبها، هيجد إن في خلاف ومفيش اتساق ما بين الاتنين. يبقى كاتب الرسالة إلى العبرانيين شخص آخر غير بولس الرسول الذي كتب الرسائل، لأن أسلوبه فصيح جدا جدا ودقيق جدا جدا في الكلمات اليونانية. وبولس زي ما قال أوريجانوس اعترف بأنه بسيط وعامي في الكلام. هنا نفس الكلام بيطبقه ديونيسيوس بابا الإسكندرية في القرن الثالث، بيقول ان من خلال الحكم من طبيعة كليهما ومن صيغة التعابير ومن مضمون كل سفر اقدر احكم ان سفر رؤيا يوحنا اللاهوتي ما كتبوش
نفس كاتب الإنجيل والرسالة. ليه؟ قال لك مثال من ضمن الأمثلة إن الإنجيلي كاتب الإنجيل لم يذكر اسمه في أي مكان، لا في الإنجيل ولا في الرسالة، رسالة واحدة، لكن كاتب رؤيا يوحنا اللاهوتي ذكر اسمه بمنتهى الصراحة وقال إن اسمه يوحنا. فلو احنا قبلنا إن كاتب الإنجيل هو يوحنا بن زبدي، يبقى أسلوب يوحنا بن زبدي إنه ما بيذكرش اسمه في كتاباته، لأنه ما ذكرش اسمه لا في الإنجيل ولا في الرسالة الواحدة. لكن كاتب رؤيا يوحنا اللاهوتي أسلوبه مختلف، لأنه بيذكر نفسه بشكل صريح، مش زي كاتب الإنجيل والرسالة. هنا ديونيسيوس بيكمل وبيقول: ولكن يجب التسليم بأن كاتب هذه الأمور كان يدعى يوحنا كما يقرر هو، ولو أنه غير واضح من هو يوحنا هذا، لأنه لم يقل كما قيل مرارا في الإنجيل أنه هو التلميذ المحبوب من الرب، أو الذي اتكأ على صدره، أو أخي يعقوب، أو الذي شهد وسمع الرب. فهنا هو بيقول مفيش أي إشارة في رؤيا يوحنا اللاهوتي تخلينا نقول إن كاتب رؤيا يوحنا هو نفسه كاتب الإنجيل. بيكمل وبيقول: وفي اعتقادي إنه كان هنالك كثيرون بنفس اسم الرسول يوحنا، الذي بسبب محبتهم له وإعجابهم به واقتدائهم به ورغبتهم في أن يكونوا محبوبين من الرب مثله، اتخذوا نفس اللقب، كما يسمي الكثيرون من أبناء المؤمنين بولس وبطرس. فالاسم كان منتشر، يوحنا شخصية مشهورة ويستاهل انه يتحب لان يسوع نفسه كان بيحبه، فالناس كانت بتتسمى باسم يوحنا علشان بتتمنى ان يسوع يحبهم زي ما كان بيحب يوحنا، بحسب ما الانجيل بيقول وبحسب عقيدة النصارى ان يوحنا ده هو التلميذ الذي كان يحبه يسوع، رغم ان الانجيل ما بيصرحش باسم التلميذ اللي كان بيحبه يسوع ان هو يوحنا. فبيقول: كما يسمي الكثيرون من ابناء المؤمنين بولس وبطرس، لان الانجيل والرسالة يتفقان مع بعضهما ويبدأان بأسلوب واحد، أما سفر الرؤيا فيختلف عن هذه الكتابات وغريب عنها، ولا يمس موضوع السفرين من قريب أو بعيد، ويكاد يخلو من أي تعبير يوجد فيهما. فبالتالي هو بيقول لما بنيجي نشوف الإنجيل والرسالة بنجد إن هم شبه بعض ومتفقين مع بعض. وفي نقطة أنا عايز أقولها: أنا ممكن أتفق إن كاتب إنجيل لوقا وأعمال الرسل نفس الشخص، وممكن أتفق إن كاتب إنجيل يوحنا ورسالة يوحنا الأولى نفس الشخص، لكن فين الدليل على هوية هذا الشخص؟ ممكن الكتابات شبه بعض كتبها نفس الشخص، لكن مين هو؟ الكتابات لا تقول مين المؤلف. أنا محتاج دليل خارجي عن مين هو المؤلف. فهنا بيقول الإنجيل والرسالة شبه بعض، لكن رؤيا يوحنا اللاهوتي مش شبهه خالص، بيتكلم عن مواضيع مختلفة تماما، ويكاد يخلو من أي تعبير يوجد فيهما. يعني تعبيرات ومصطلحات مكررة في الإنجيل والرسالة مش بنلاقيها مستخدمة أيضا في سفر رؤيا يوحنا اللاهوتي، وده نقد أدبي مرة أخرى. لو أنا مؤلف معتاد أكتب كتب هتلاقي إن في مصطلحات وتعبيرات وطريقة شرح بتتكرر في كل أعمالي. فهو بيقول الإنجيل والرسالة ليهم طابع ومصطلحات وكلمات، لكن الرؤيا تكاد تخلو من أي تعبيرات ومصطلحات معتاد استخدامها في الإنجيل والرسالة. بيكمل وبيقول: وعلاوة على هذا فإن أسلوب الإنجيل والرسالة يختلف عن أسلوب سفر الرؤيا، وأنا لا أنكر أن الكاتب الآخر رأى رؤيا ونال علما ونبوة، لكنني مع ذلك أعتقد أن لهجته ولغته لا تتفقان مع اللغة اليونانية الفصحى، بل هو يستعمل اصطلاحات بربرية وفي بعض المواضع أغلاطا نحوية، ولا يعنينا الإشارة إليها، لأنني لا أريد أن يظن أي واحد أنني أذكر هذه الأمور بروح التهكم، إنما قلت هذا بقصد إيضاح الخلاف بين الكتابات المختلفة. فهو عمال يشتغل نقد أدبي، بيقول إن اللغة بتاعت الإنجيل والرسالة لغة يونانية فصحى، أما رؤيا يوحنا اللاهوتي فهو يختلف مع اللغة اليونانية الفصحى،
وبيستعمل اصطلاحات بربرية وفي مواضع أغلاطا نحوية. وبعدين بيقول أنا مش عاوز أشير إليها لا علشان الناس ما تقولش إن أنا بتحكم على السفر أو بنتقده، يعني أنقص من قدره، لكن هو عاوز يقول أنا قصدي إيضاح الخلاف ما بين الكتابات المختلفة. فبالتالي رؤيا يوحنا اللاهوتي ملوش علاقة بالإنجيل والرسالة، يبقى لو الإنجيل والرسالة كتبهم شخص، رؤيا يوحنا اللاهوتي كتبهم شخص تاني. هنكتفي بهذا القدر من القراءة من كتاب تاريخ الكنيسة ليوسابيوس القيصري. والهدف من هذه الحلقة والحلقات السابقة اللي قرأنا فيها اقتباسات من كتاب تاريخ الكنيسة هو بيان إن الآباء منذ بداية التاريخ المسيحي ولغاية زمن يوسابيوس القيصري وإلى اليوم المسيحيين غير متفقين على ما هي الأسفار المقدسة التي يجب أن تضم ضمن الكتاب المقدس. الأمر ده خلاف قديم وكان معاصر ليوسابيوس القيصري وإلى اليوم عليه خلاف، وإن احنا بنبين إن الخلاف ما كانش فقط حول ال27 سفر بتوع العهد الجديد اللي موجودين في العهد الجديد دلوقتي، لكن بنقول ان زي ما قرينا النهاردة ان إكليمندس السكندري كان بيقبل رسالة برنابا وكان بيقبل رؤيا بطرس، وكان بيقول ان الرسالة الى العبرانيين كانت مكتوبة باللغة العبرية. وهكذا بنجد ان في بعض الآباء قبلوا أسفار مش موجودة في العهد الجديد اليوم، وفي بعض الآباء رفضوا أسفار موجودة في العهد الجديد اليوم. وبالنسبة لأوريجانوس اللي ذكر لنا الأسفار الخاصة بالعهد القديم، وجدنا ان لغاية زمن أوريجانوس أيضا كان في خلاف حول الأسفار الخاصة بالعهد القديم. الفيديو القادم هنتكلم عن أهم قائمة قانون الكتاب المقدس عند أثناسيوس الرسولي اللي كان بابا الإسكندرية في القرن الرابع الميلادي، واللي كان أهم أعضاء مجمع نقيا سنة 325 ميلادية. لو كان الفيديو عجبكم أتمنى أن انتوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وأن انتوا تنشروا الفيديو ما بين المهتمين بالنقد الكتابي. لو الفيديو ما عجبكش اعملوا ديسلايك، مفيش مشكلة. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.